سلام البنات، نرحبوا بالمتتبعين تاعنا الجدد والقدام وسي، ونقول لهم اهلا بكم. اليوم رانا راح نديروا تحليه رمضانيه. نديروا زوج فلان والدوزيام اون فا فير تيراميسو سون ماسكاربون. ندو الحليب تاعنا، ندو 500 مليلتر تاع الحليب، نديروهم يسخنوا في نار هاديه، ونفرغوا فيه لو فلان والشوكولا تاعنا. سي ان فلان بازيك، ما نعرفوا كامل نديروه ساهل، ونحركوا بيان ونخلوه يسخن يغلي شويه. انا جام بيان كي ندير الفلان شوكولا جو راجوت ان بو تاع الشوكولا نوار، لا مواتشي ولا كالكوزان تاع الشوكولا اون تابلت، باش تمد هذاك لو غو ان بو امير يو ميم طون لا تيكستور تاعها تكون ان بو ميور. نخلو كلش يغلى بيان. وهناك جي راجوتي مون شوكولا اللي قلت لكم عليهم قبيله، ونحركو ونخلوها تذوب بيان داخل. وهنا ندو الكيسان اللي حابين نعمرو فيهم، نديرو لا مواتشي اون شوكولا، نديرو لا مواتي تاع الفيغ باسكو ابري نديرو فيه لا فاني اوسي. نعمروهم ونخلوهم بجيه يبردوا لنا. في هذا الوقت رانا نهيو الفلون تاعنا تاع لا فاني، نديرو الحليب اوسي 500 مليلتر، ونفرغوا الفلون تاعنا كما الطريقه الاولى. نفرغوا الفلون تاعنا نخلوه يذوب لداخل ويسخن او ميم طون، وما ننساوش مع التحركه شاك فوا. نحركوه بيان باش ما يقعدناش في لو فون لو سكر هذاك وين نحرق. وهنا انا جام بيان ندير هذاك لو غاتو تاع الجزائر، هذا تورتو هذا فرانشمون مليح، نبغي نديرو بين الطبقات، جادور يمد ان غو هايل. نديروه فوق لو فلون تاعنا تاع الشوكولا. après on rajoute الفلون تاعنا تاع لا فاني من الفوق. même les enfants ils aiment bien parce que autant que فيه داك لو كروكو على الانتيريور لو غاتو يتبدل الجو تاع لو فلان، فرانشمون يزادور. بعد نخلوهم موسي يبردوا سور لو كوتي ولا نديروهم في الفريغو. وهنا نبداو نبريباريو ان كريم بلا شانتيي و لا كريم فريش. هنا ندو لا شانتيي اون بودر ولا كريم فريش تاعنا تكون اونتيير والحليب، وما تنساوش لو باتور. ندو لا كريم شانتيي نديرو على حساب واش نحتاجو، باسكو انا راح ندير بها لا ماسكاربون، راح ندير بها باردون لو تيراميسو سون ماسكاربون. ندي 4 مغارف تاع لا شانتيي تاعي، جو راجوت الحليب قسكاس ابي بري. ابري نزيد ديك لا كريم فريش تاعي تكون لازم اونتيير 30%. ندير ابي بري 3 كويير، انا فرغ واش قعد لي 3 كويير هكا ابي بري.
ومن بعد نشدو لو باتور تاعنا ونطلعو لا كريم تاعنا نطلعوها بيان. je rajoute pas le sucre parce que كي ندير فيه هذاك لو غاتو يا ان بو سكري في التيراميسو تاعي. c'est pour ça ça va casser. franchement on sent pas بلي ما كاش le sucre, même la chantilly تاعنا تكون elle est un peu sucrée. نخلطو بيان نخلوها تطلع بيان كوم الفو. ومن بعد نشدو لابوش تاعنا نفرغو هذيك لا شانتيي لداخل الانتيريور ونديروها تبرد لنا باش تحكم روحها في الفريغو. ما تخلعناش كي تكون ان بو ليكيد باسكو ابري تحكم روحها كي نديروها ان بو في الفريغو تحكم روحها تولي فرانشمون هايله. هنا كملناها. وفي هذا لو طون ندو القهوه هذيك سريعه الذوبان ومع الغاتو باش نديرو تيراميسو تاعنا. ندو هذيك القهوه نذوبوها في شويه تاع الماء نذوبوها بيان. ونقدروا نديرو بالقهوه ولا بالحليب ميم بلو جو دورانج ولا جو دو بوم سا ديبون لو غو اللي بغيناه. مي انا جو بريفير او كافي. ندو ديك لي غاتو تاعنا نشربوهم شويه في لو كافي ونديروهم في الكيسان في لو فون تاع لو كاس تاعنا. نديرو في لو فون تاع الكاس نكملوهم. انا ندير 4 باسكو اونيا 4 جمي 4. ابري نشدو ديك لا كريم تاعنا نغطو داك لو غاتو ونعاودو نحطو انكور ان كوش تاع لو غاتو. لو غاتو نقدروا نديرو دو غاتو نقدروا نديرو ان على حسب الذوق. كاين اللي يحبوا بزاف لو غاتو مع الاخر تاعهم كاين اللي ما يحبوهش مع لا كريم تاعهم. هنا نكملوهم ونعاودو نفس الطريقه نعاودو ابخي من الفوق نزيدو نديرو لا كريم انكور نغطو بها اوسي لو غاتو تاعنا une deuxième couche. والتزيين على حسب الذوق. انا بيرسونيلمون ندير لو غاتو الميم غاتو كي يوتيليزي نديرو من الفوق. ابري سا ديبون كل واحد يدير واش حب. وفي هذه المرحله نحرك شويه داك الكاس تاعي باش لا كريم هذيك تكون مساويه. هاي انا لا ديكوراسيون تاعي من فوق ندير بقى لو غاتو ندير لا ميم شوز نشربو في شويه تاع لو كافي قبل ما نحطو من الفوق. والغاز تاع ديك لا شونتي تاعي انا استعملتها بوغ الفلون هذاك تاعي درتها من الفوق وشبحتهم بلي بتي غوفريت دي باتون دو غوفريت هذوك اللي يتباعوا بالتزيين تاع لي غاتو يديروهم في المهراز ولا يديروهم في ميم ينتكلوا ميم هكا نشبحوا بهم. والتيراميسو تاعي انا رايحه ندردر فوقه شويه تاع لو شوكولا اون بودر. تجي فيه واحد البنه فرانشمون ليجي ما فيش بزاف السكر اي تو فرانشمون اي ترو بون. هاي انا فيني. هاي كيفاش يكونوا فرانشمون ذوق رائع.
نقول لكم كامل صحة فطوركم وميرسي للمتابعة تاعكم، وان شاء الله على بروشين فيديو. ميرسي بوكو وصحة فطوركم encore une fois.